السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام سكولين. اليوم مع لو كور 9 اللي هو لو كورون الكتريك كونتينيو. دونك في هذا الدرس هذا فغنتكلموا على لو كورون الكتريك، يعني التيار الكهربائي اللي هو كونتينيو مستمر فقط، ماشي المتناوب او لا الجيبي. دونك الا بغيتوا تعرفوا اكثر على هذا الدرس هذا خليكم معنا. La première des choses, c'est le phénomène d'électrisation. Phénomène ظاهرة التكهرب. كيف ما شفتوا من قبل فلا matière est constituée d'atomes où les atomes sont électriquement neutres. Alors, les atomes sont électriquement neutres. Électriquement neutres. وهاد les atomes هادو ils se constituent من un noyau. Donc il داخل واحد لو نوايو، وهذا النوايو هذا il est chargé positif. ثم autour ديال هاد لاطوم هادي كاين واحد لي زيليكترون اللي هما دو شارج نيجاتيف اللي il tourne autour ديال هاد لاطوم هادي. دونك هادو ce sont des électrons يعني دو شارج نيجاتيف. مزيان. الوغ دابا كيف ما كتشوفوا في هذا المثال هذا الباطون ديبونيت مع لو تيسو، ان مورسو دو تيسو. دونك هنايا قلنا بلا لاطوم الي الكتريكمون نوتر، دونك هذا نوتر، وهاد لا ماتيير هذا اللي هو الباطون حتى هو نوتر. الوغ لورسكون فروت هاد الباطون ديبونيت مع هاد المورسو دو تيسو، اشنو كيوقع؟ هاد الباطون ديبونيت il attire les électrons اللي كاينين عند هاد لو مورسو دو تيسو. يعني هاد لي زيليكترون هادو il les attire، دونك كيجرم عنده. الوغ الا جرم عنده فهنا شنو غيبقى؟ هنا غيحيدوا هاد لي شارج نيجاتيف. الوغ غيحيدوا هاد لي شارج نيجاتيف. شنو غيبقى؟ لي شارج بوزيتيف. دونك هذا راه لو تيسو. دونك غيبقى لينا لي شارج اللي هما بوزيتيف. وكيفاش غيوقع الباطون ديبونيت؟ كيفاش غيولي عنده لي شارج نيجاتيف. دونك هنا غيولي عندنا دي شارج بوزيتيف، وفي الباطون ديبونيت غيكون عندنا دي شارج اللي هما نيجاتيف qui suit هذا لو فينومين d'électrisation اللي عندنا حنايا دابا اللي كنقولوا عليه électrisation. De l'autre côté غيوقع العكس. الى on a frotté هذا الباطون en verre, on a frotté le morceau de tissu par un bâton de verre. alors هنا شنو غيوقع؟ اللي غيوقع هو انه العكس، هو لو تيسو هو اللي il va attirer plus des électrons من هذا الباطون هذا، وغيخليه هو بوزيتيفمون شارجي. دونك هذا هو ظاهرة التكهرب إلا بغينا نلخصوها في هذا الشيء هذا. دابا نشوفوا لو سونس كونفونسيونيل دو كورون إلكتريك. سونس كونفونسيونيل دو كورون إلكتريك. هنايا اشنو كنديروا؟ كنشدوا لو جينيراتور. دونك هذا كيتسمى ان جينيراتور de courant, de tension, un générateur. Alors, ce générateur, il est, il a deux pôles, un le moins ou un le plus. Alors, toujours, on a le sens d'I, alors qui خرج من le pôle positif, من القطب الموجب qui خرج I.
صافي. دونك هذا هو اي، هنا هذا هو اي، وكيدخل من الموان وكيبقى مكمل لو سيركوي ديالو في لو سيركل ديالو في هذا لو سيركوي. طوندي كو لي زيليكترون، الوغ لي زيليكترون كيكونوا العكس ديال اي، العكس ديال لو سونس ديال اي، وكيخرجوا من لو بول نيجاتيف. صافي دير كو هما هادو، يعني كيخرجوا من لو بول نيجاتيف. دونك غيكون عندهم لو سونس بحال هكذا. عفوا. الوغ لي زيليكترون هما هادو. هذا هو لو سونس ديال لي زيليكترون، ودائما كيكون العكس ديال لو سونس ديال اي، و اي il sort du pôle positif و les électrons il sort du pôle négatif ديال لو جينيراتور. وهذا لو سونس ديال لي زيليكترون راه هو لو فري سونس ديال لو كورون. جو ماكسبليك. الوغ هاد شنو هو بعدا لو كورون الكتريك؟ يعني شنو سي كوا لا ناتور ديال لو كورون الكتريك؟ nature du courant électrique. Alors, le courant électrique هو le déplacement des électrons. C'est tout, des électrons. دونك هنايا بما انه، ولكن غتسولنا واحد السؤال، علاش ان الا كانوا الديبلاسمون ديال لي زيليكترون راه هو لو كورون الكتريك، علاش عندنا دو سونس ديفيرون؟ خاص يكون عندنا سونس واحد، لان لي زيليكترون راه هما اي. الوغ المشكل هو ان امبير اللي هو واحد العالم، امبير، فهذا الى découvert l'intensité اللي هي اي en je crois en 1900 تقريبا، 1900 يمكن، après تعقل، ولا 1800 je crois 1800 ماشي 1900 1800 ما عقلتش مزيان، يمكنكم انكم تبحثوا فيها. دونك واكتشف ان ضروري خاصو عنده لو سونس، يعني اي عنده سونس. الوغ شنو دار؟ الى شوازي هاد لو سونس هذا، وكان هو لو موفي شوا. علاش؟ لان من بعد واحد 97 طون اكتشفت لي زيليكترون. الوغ تم اكتشاف لي زيليكترون. فاش اكتشفت لي زيليكترون لقاو ان لو سونس اللي خد امبير كان لو موفي شوا، ولكن تكريما لامبير ما خلاو لو سونس ديال اي كيف ما هو، وجدوا امبير وداروا لو سونس ديال لي زيليكترون اللي هو لو فري سونس ديال لانتونسيتي، خلاوه يعني داروه هكذا، وسماو هاد اي هذا لو سونس conventionnel du courant électrique. Ça veut dire que ماشي هو le sens réel. Alors le sens ديال I c'est le sens، هادشي اللي غتولوا تسمعوا دابا، le sens conventionnel du courant. مي الى مشينا شفنا لو سونس ديال لي زيليكترون فهو غيكون لو سونس ريال. غير هي في لي زيكزارسيس وفي لي زيكزارسيس وداكشي فكنستعملوا لو سونس كونفونسيونيل، دونك هذا ما كنستعملوش. ولكن كيطلب منكم فين كاين لو سونس ديال لي زيليكترون، لو سونس دو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. دونك خاصك تكون عارفو، غير هو اللي غنخدموا به هو لو سونس كونفونسيونيل. بارفي. Alors, d'abord, نشوفوا la quantité d'électricité. Quantité d'électricité. واللي كنعبروا عليها ب Q, grand Q. دونك بالنسبة ل Q فهي كتساوي N fois alpha
fois E وكتساوي الوغ واخا نكتبو بعدا اشنو كتعني كل واحدة فيهم. ديك الساعة نكملو. دونك بالنسبة ل n c'est le nombre de porteurs de charge. Porteurs de charge. وهذيك alpha c'est quoi? C'est le nombre de charges élémentaires. Dans un porteur de charge. وهذه هي la quantité d'électricité. وهذه il est يعني كاينه واحد l'unité اللي هي le coulomb. alors كتكتب coulomb ولكن ب ما كتقراش كتقرا دابا coulomb. صافي دونك مزيان. alors قلنا n هي le nombre de porteurs de charge و alpha c'est le nombre de charges élémentaires dans un porteur de charge. واخا غناخذوا واحد المثال اللي هو هذا اللي في لو طابلو سي سو. مزيان. دونك هنايا لو بورتور دو شارج. الوغ هادوك لي زيليكترون اللي هما كيديبلاصاو باش كيعطيونا اون انتنسيتي دو كورون كنسموهم دو بورتور دو شارج يعني حاملة الشحنة. وفي لي سوليسيون ما كنبقاوش نتذكروا على لي زيليكترون ولكن كنتذكروا على لي زيون. الا كان ايون بوزيتيف دونك هاد لي زيون هو اللي كتكون هنا 3 بلس 2 بلس. دونك هذا الا كان بوزيتيف فكيتسمى كاتيون. الوغ كيتسمى كاتيون. وإلا كان نيجاتيف هاد ليون هذا يعني هادي كتكون فيها نيجاتيف موان 2 مثلا فكتسمى انيون. دي انيون دي كاتيون. مزيان. هادو هما لي بورتور دو شارج. الوغ دابا لا شارج الكتريك شحال كتساوي لينا؟ دونك بالنسبه لا شارج الكتريك هاد كو صغيره وهاد كو كبيره الفرق بيناتهم هو ان هادي كنديروا لها القيمه المطلقه لا فالور ابسولو باش كتعطينا لا كونتيتي ديال الالكتريسيتي اللي بغينا حنايا. دونك برونو باغ اكزومبل هاد الاولى هادي. الوغ هاد الاولى عندنا الكترون والكترون عندنا الكترون واحد. دونك عندنا هنايا غتكون عندنا غير واحد صافي بمعنى ان هنا في هاد لا شارج هادي بو غتساوي شحال ان هي شحال من الكترون عندنا. هنا عندنا غير الكترون واحد دونك عندنا واحد مضروبه في الفا هي شحال عندنا هنايا. عندنا هنا موان للفوق بحال ايون مثلا عندنا 3 هنايا هنا عندنا 2 دونك هي موان وغنضربوها في هاد او هادي اللي هي لا شارج لا شارج اليمونتير 1,6 10 بوسونس موان 19 اللي هي هادي هي لا شارج اليمونتير. دونك غنضربوها في 1,6 10 بوسونس موان 19. الوغ هاد الشيء هذا هو اللي غيعطينا موان 1,6 10 بوسونس موان 19 كولون. إذا درنا لها لا فالور ابسولو غتعطينا لا كونتيتي ديال الالكتريسيتي. مزيان. إلا مشينا دابا لي زيون. الوغ هنا عندنا 3 بلس زيون بوزيتيف هذا اللي هو كاتيون. شنو غنديرو هنايا؟ لا كونتيتي ديالكتريسيتي شحال كتساوي؟ الوغ كتساوي ان عندنا غير ايون واحد ما قالكش عندنا 3 ولا 4 ولا 6000 ايون عندنا واحد دونك كنديرو واحد وماشي ديما كتكون واحده. الفا هي هاد اللي الفوقانيه عندنا 3 بلس دونك هي
plus 3 وغنضربوها في سميتو في la charge élémentaire اللي هي 1,6 10 la puissance 19 دونك إلا حسبنا هذه غنلقاو هي 4,8 10 la puissance moins 19 بنفس الطريقة هذه حتى هي غتساوي الوغ هنايا عندنا إيون واحد وعندنا موان 2 اللي هي ألفا وعندنا أو اللي هي 1,6 10 la puissance moins 19 ou bien sûr غتخرج négatif هنايا وغنديرو la valeur absolue pour apprendre pour obtenir quantité d'électricité alors هنا نقدروا نزيدوا ان هذا الشيء هذا كيساوي la valeur absolue ديال كو بيتيت كو كنتمنى ان هذا يكون مشروح مزيان واخا ما قاديتوش مزيان هنايا مزيان alors passons à autre chose alors d'abord le courant électrique continu alors غتسمعوا courant électrique continu ou alternative متناوب دونك كيفاش كنفرقوا شنو هو زعما لو كورون الكتريك كيف امتى كيكون كونتينيو مزيان كتلاحظوا في هاد لا فيغور هادي الوغ هاد دي زيليكترون اللي هما قلنا لو ديبلاسمون يعني ديال يعني لانتونسيتي دو كورون اللي هي لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون الوغ سي هاد l'intensité du courant يعني il traverse une section S يعني chaque quantité d'électricité traverse une section S dans une durée اللي هي دلتا تي مثلا اللي كتكون كونستانت يعني مثلا 3 ديال لي زيليكترون دازو مثلا في 3 سكوند وعاوتاني من بعدهم دازو 3 اخرين في نفس 3 سكوند فهنايا كنقولوا ان عندنا كورون الكتريك كونتينيو وهكذا كنلقاو العلاقه اللي هي ما بين اي وما بين لا كونتيتي ديال الالكتريسيتي وما بين الزمن اللي هو لا دوري دونك اي كتساوي هي لا كونتيتي d'électricité traversant une section S par unité du temps par la durée مزيان دونك هذه غنبقاو نستعملوها مزيان بزاف وغتستعملوها طيله الثانوي يعني حتى في السيزيام وفي الباك حتى هما غتستعملوهم ان شاء الله دونك بيان سور هنايا عارفين ان هذه راها بالكولون وهذه بالسكوند وهذه غتكون بالامبير بارفي بقات واحد الملاحظه هو انه 1 امبير دونك هاد دلتا تي الا جبتها هنا غتولي هي اي فوا دلتا تي اي فوا دلتا تي بالوحده فغتكون امبير وهنا غنديروها بلور ماشي بالسكوند غنديروها بأور غتولي عندنا اور غتساوي هي لا كونتيتي ديال الالكتريسيتي اللي هي كولون دونك هنا شحال غتساوي لينا 3600 كولون دونك هذه غير ك يعني ماشي فكره ولكن ملاحظه باش تاخذوها بعين الاعتبار فقط لا غير مزيان دابا on passe à comment on mesure une intensité du courant électrique